يلا يلا سير. يا خويا المحسن انا. لا، عاونونا شي هاد. المشكل ديالنا خويا، تنجيو كل اربع ندخلو السوقات، تيردونا كل اربع، عطونا الاربع، الاربع، عطونا الاربع. ما كاين زعما حتى شي مراقبة في هذا السبيطار هذا. اش كيقولوا لكم؟ اش كيقولوا لكم؟ ماشي مهم نحكي انا. ها؟ ماشي مهم بعد سميتي. لا، اش كيقولوا لكم؟ علاش كتمشيو؟ تيقولوا لينا من بعد رجعوا ثاني، نمشيو تيقولوا عاوتاني من بعد رجعوا. طواليطات حتى كان السبيطار ما كاينه النظافه، لا ما تجيش اي حاجه، شفتي ما كاينش نظافه. السوكات يتباعوا لينا ب5 دراهم حتى ب10 دراهم، لا ما بقيتش ديالهم. الادوية ما كيتفرقوش، الادوية تيتفرقوا غير اللي بغاو، واللي ما بغاوش يعطوهم الادويه. هو هذا الشيء اللي كاين اخويا. شكرا. ما نصورش. من حقكم تقولوا.